أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 153 ولا تقولوا لمن يقتل ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون